السلام عليكم حبايبي، جيتكم بفيديو جديد. هاي الفصالات الصيفية مال هذا الأسبوع الفصلتهن. أنا مفصلة هواي، بس كل ما أفصل وجبة أصورهن لكم. هذا بالدقم. دقم مالته تصير من الطول. هنا صديقتي عايشة في فرنسا، دزت لي الريوق مالتها. احلى قهوة. يا صديقتي سوينا لها شو اسمه دولمة عراقية انا وياها، وهي راح تسوي طاجين مغربي ان شاء الله نسوي ونكمله وندز نصوره. هنا قاعدة تلف دولمة صديقتها المغربية، هي عراقية أم عمر. هاي لف الدولمة مالتها، قال صوريه بالقناة مالتك ونشري. عاشت ايدك ام عمر. وهاي كملت الدولمة العراقية وخلصنا الحمد لله، وهسه راح نقعد نشرب شاي وشاي مغربي وكرزات وخير من الله الحمد لله والشكر. والف عافية علي اكلها ان شاء الله. احلى دولمة، احلى دولمة بحياتي. هنا سويت لحم بعجين للمدارس، وراح اخليها بالصينية واجمدها، وكل ما يحتاجون اطلع لهم واسويهن بالفرن. لا تنسونا باللايك وتفعيل الجرس والاشتراك.